السلام عليكم جميع المحامون ديال المغرب. هاد لو ميساج طلع ليا اليوم، هاد لا فيديو طلعت ليا اليوم، و بغيت نهضر معاكم هكا مباشرة، حيت بزاف منكم خدمتهم معايا ملي كنت كنستقبل لي زانفستيسور اترونجي اللي كانوا كيجيو المغرب ويحطوا فلوسهم، وكنت نعيط لكم وتجيو تقادوا الوراق وتعشرنا وهضرنا بزاف. واحد منكم مات ماشي بزاف، هادي باقي شاب، ملي عرفتو كان تيلعب البيار، ولينا اصدقاء، وعطيتلو الدواسة بزاف، حيت الناس دائما كيجيو لعندي باش يقولوا لي نيكول عندي هذا المشكل وعندي هذا المشكل. اذا كنت نفك شي مشاكل وكنعيط للمحامون، عرفت الاسرار كلهم ديالكم. شي وحدين منكم راه عندهم التكة وعرفوا كيفاش يديروا التكة، وشي وحدين منكم ما عندهمش المساكن حتى باش يخلصوا عشاء الليلة ديال ولادهم. اذا اش كيديروا؟ كيهضروا مع الناس اللي يقدروا يسمسروهم باش يخدموا. ايوا عندك المحامي اللي كيجيك في القهوة كيقول لك عنده مكتب، تيقول لك كيهضر معاك كلشي، كيقول لك ما تخافيش وغندافع على هاد الدوسيي نيكول. ودوك اللي جالسين كيشوفوا فيا الا كنتو نتوما راه عارفين باش انا عارفه علاش كنهضر. ما عندكمش عشاء الليله، وشي وحدين منكم بقاو فيا بزاف حيت كانوا عندهم مشاكل عائليا، كيتدابزوا باش يربحوا الفلوس، ولكن هذاك لابيتي ديال الفلوس اللي بغاو يصدقوا غير عندهم الفلوس في حال الاخرين، ولاو كيدبروا على اللي غادي يسمسر ليهم، وهما كيسمسروا بين القدع والموطنين. نشوفوا فيا، اذا الموطن كيقول ليه المحامي الا ما خلصتيش وعطيتي قدا وقدا الدوسي ديالك ما غيطلعش، غيتخبى لتحت ويديروا فيه ما بغاو. هذاك القاضي الفلان الفلاني اللي عنده الدوسيي هو اللي غيقضي لك الغرض، وراه قال لك قل من م م م م كندخلو هكا في وول ستريت شحال، مليون، جوج، 3، 4، 5، 10، تو ديبون دو دوسيي، واش فيه الفلوس ولا ما فيهش الفلوس. دونك اذا هاد لو دوسيي في عواد يدخل بيت الحق اللي هي المحكمة، كيجلسوا يتذاكروا عليه واش غيربحوا ولا ما يربحوش،
عنده الحق ولا ما عندوش؟ عنده الحق ولا ما عندوش غير يربح الدوسية. وها فين الموطن كيولي يتحير معاكم، الموطن كيتسطى كيقول لك واش انا عندي الحق باش نربح، وخاصني الا بغيت نربح نخلص فلان وفلان اللي ما نعرفهمش. يمكن المحامي غيقول لنا سميتو، يمكن لا، وبالزمن بابانا غنعطيو الضربة د الفلوس لهداك المحامي اللي غيمشي يشرب ان بو دو فان، غيمشي يشرب ان بو مع هداك اللي غيحكم في الدوسي. ها فين نقول لينا dans un schéma complètement faussé de la justice. C'est-à-dire que l'avocat, pour gagner du fric, il s'assoit sur tout serment, sur toute éthique. Et non seulement il défend les escrocs, mais il est certaines fois obligé de le faire, mais il devient lui-même un escroc parce qu'il est le trait d'union entre le magistrat et le client. C'est du clientélisme. Et d'ailleurs, il y a des gens qui ne comprennent pas toujours ce que je dis. Oh, شي مرة كنقولها بالدارجة، كنقولها زعما il y a des avocats في المغرب وخارج المغرب qui sont des étoiles sur cette profession. Mais sinon, dans sa majeure partie, aujourd'hui, vous discutez avec quelqu'un de la société civile, il vous dit les avocats, ce sont tous des voleurs. Alors, messieurs les avocats marocains, puisque c'est vous qui m'intéressez, et je le dis pour les jeunes qui veulent devenir avocats, je vous le dis. Lorsque vous devenez l'intermédiaire entre une personne de la société civile et un magistrat en plein abus de pouvoir, vous êtes déjà sali. Vous vous en foutez parce que la salissure, elle a son temps où elle ramène beaucoup d'argent et vous gagnez beaucoup d'argent. Et quelquefois aussi, vous gagnez de l'argent en vous inventant être l'avocat de Flaine, de Fertelaine, de telle compagnie. Il y en a même qui poussent bébé grave dans les cactus, qui disent Ana Mohamed Al-Qasar. هو راه ماشي محامي القصر، هاكا يكذب على الناس باش ينطر لهم الفلوس. اذا اللي كنقول لكم اخواني، اللي ما غيقول لكم تا شي واحد في المغرب، تا شي واحد، هاد المغرب اللي عايشين فيه في هاد السيستم، واش ما خايفينش على ولادكم يطيح عليهم شي نهار شي باطل وما يلقاوش محامي باش يفكهم على حقهم؟ Ça ne vous dérange pas. Ça ne vous dérange pas que un innocent على من غتحطو الباطل يمكن غتخلصوها في عائلتكم. Ça aussi vous vous en foutez. وبلاد اللي ما فيهاش une justice équitable، اللي الحمد لله اللهم ولك الحمد
حنا بعداك المغاربه الى غيف كلكو فوا باش نلقاو الفكاكه. كيفاش كنلقاو الفكاكه؟ كنكتبوا الديوان الملكي. ملي كنكتبوا الديوان الملكي سي دو لوطو، لا لوتري، او كنطيحوا على شي واحد اللي كيبغي البلاد كيموت عليها كيوصل الخبر لسيدنا. وديك الساعه سيدنا عنده ديك النوضه ديال باه. هادشي اللي كنحماق على باه وعليه، عنده ديك النوضه ملي كيجي شي خبار على ودكم اللي درتو التخرويض وتديروا هادشي ولي فو دوكيومون تدخلوا في هادشي. واش ما خايفينش على ريوسكم احبابي؟ ما خايفينش من الله؟ هذاك السيد اللي عطيت ليه بزاف ديال الناس، je lui ai confié le dossier de beaucoup de gens. عرفتوا واش دار؟ كان كياخد الفلوس وكيهرب عليا، ما كيجاوبنيش في التليفون. دار 4-4، دار 8-8، دار 5-5، دار الفيلات، دار ديور. ولا السيد كيتبوبا. عرفتو مجرت اللي كيلعب البيار حتى ولا السيد بكوستيم سيني. كنقول ليه استاذ هذا وجهك ولا قفاك، ما حشمتيش تاخذ الفلوس من هذيك السيده كبيره في عمرها وجات على ودي دارت فيك الثقه وديتي ليها فلوسها، ما حشمتيش. وهذاك الاخر جيسبر كو تو مي ريغارد فوفو فوفو. داك الاخر اللي عيط ليه قدمت ليه واحد السيده اللي جات حتى هي في المور دي لامونطاسيون ديال المغرب، هي انا اللي جات تقول لي راه عندي مشكل وعندي مشكل. عيطت لك قدمتها لك، خديتي الفلوس قلتي لي لا لارجون دي روكيت ما لارجون دي روكيت، وخبرتي ديتي الفلوس، ديتي الدواسة الناس، وخليتيني انا في المشاكل. ماشي انا في المشاكل، انا ما عرفتكش باش انت شفار، ما عرفت حتى في الاخر ديال حياتنا. درتي ليا دقه من ورا 20 عام ديال المعرفه. وهذاك اللي كنتي شارك معاه ياك بقى تيخرود ويخرود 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 حتى جابها بشي مرضى واعره ومات الله يرحمه، توفى. خلا من وراه الكات كات و الويت ويت ولي بيان فلوس الحرام. وصويرتي وداكشي اللي كنتمنى دوك الغزلان ديال ولادو ميخلصوش الذنوب اللي دار. هادشي اللي كنتمنى. الحمد لله واللهم وليك الحمد، انا هذاك السيد ما كنت نعيط ليه غير على التواصل اللي فيهم الحق وكنعاونو في الخدمه وكنتذكر معاه، غير انا ما كنتش قادة نرافع على راسي. ماك ملي دا الفلوس الجوج ولا ثلاثه د الناس اللي قدمت ليه في واحد مده قصيره وعيطوا لي ثلاثه د الناس باش يقولوا لي يا باش غبر عليهم، راه فهمتوا شكون هو. وعيط ليه قلت ليه الفلوس الحرام وهادي وهادي وغادي يدخلوا عليه بالخلا وبالجلا، ودخلوا عليه بالخلا وبالجلا نيت. الوغ هاد لي زافوكا لا جونيس je vous conseille une bonne lecture. L'homme rompu de Tahar Ben Jelloun. Il raconte
comment un fonctionnaire d'État se laisse appâter par le gain facile pour satisfaire les desiderata d'une femme capricieuse et d'une maîtresse cinglée. En gros, je l'ai lu et relu et lu et relu, et l'analyse de Tahar Njelloun, qui est l'approche est tellement marocaine qu'il y a dans ce livre le cheminement exact de quelqu'un qui démarre sa carrière dans l'administration marocaine et qui rentre dans le chérimiri des enveloppes. Ah, il y en a qui font fort. ما عارفين تزفت حتى شي حاجة ولاو كونسلتون. ايوا سي دي كونسلتون. غنعطيك ان كونساي. اش من كونساي؟ غنقدم لك شي ناس لي من داك الطرز العالي في لي فو و لي زيزاج دو فو. ما عييتوش. هذاك سيدنا اللي يدير علينا هادشي كله علينا، علاش؟ باش يدور فيه هو بوحدو؟ لا، على الشعب ديالو. ما حشمتوش، راه شريف، راه النية ديالو راه غتخرج فيكم. عقلو قلتها لكم، النية ديال سيدنا غتخرج كلكم اللي خارجين الطريق قد ما طار الزمان ولا قصار. الا ما تفتحتوش في ديك بيت الحق اللي محكمة، غتفتحو في بيت الحق ديال السما. ويمكن ça dépend, il y a des options. يمكن tu payes une partie ici et une grande partie là-bas. كونوا تقراو وتفهموا، كونوا تعترفوا بين ما لو كون ما كانش سيد ربي اللي دار الشجره راه البو با فونكسيوني، راه اوزين فيها. كتخافوش منه فريمون، لان الحصله غتحصلوا. لان دابا شكون اللي مشهركم ومضرب لكم طر في المغرب وخارج المغرب؟ هادوك الناس اللي داروا معاكم اون افير ودرتو ليهم قالب. راه 3 مليون، راه 10 المليون غنعطيهم لهذا. لا لا، قبل ما يحكم. لا لا، خلات الحاجة حمداوية فين انا وفين تا هي وين؟ فين نتوما وفي الحق في الباطل هي وين؟ انا دابا كنقول لكم هادشي حبيا، وكنقول لكم هادشي حيت انا في اسرائيل، وما يقدرش يبرهوش منكم اللي ما فاهم حتى زفته في الحياة ولا في المستقبل ولا في الوطن ولا في الملوك ولا في المغرب، يبدا يجي يتبوبا ويمرديني. انا ما عنده ما يدير ليا في اسرائيل. انا حر مغربيه حره بلا ناسيوناليتي اسرائيليه، لان انا يهوديه. انا كنبغي الملوك ديالي، كنبغي بلادي، وإلا كنبغي الملوك ديالي وكنبغي بلادي، إذا بلادي غتبغيني والملوك غيبغيوني وغيحتفظوا عليا، حيت أنا اللي قادة نقول لكم هادشي في وجهكم مالوغوزمون. ايوا ما ندويش عاوتاني على لاباغي بوليتيك تا هو اللي ولا الصوت كيتشرب بون ديسونس. وهادشي راه ملي كنت في البلاد كنبلعو كنمرض، حيت ملي كنت تنطلق شي حاجه في البلاد كانوا كيعيطوا ليا يقول لي عيطت يا صاحبي.
وسي فغي ولكن ولا علاش لا اللي كيدافع على بلادو على سيدو لا علاش بوركوا ايوا هاد الفيديو جو فو دون ان تري بون كونساي دوزوها ودوزوها ودوزوها وعاودوها وضربوا ليها السنتة لأن هادشي اللي عشت أنا اللي غادي ندير 63 عام هادي عام إن شاء الله شفت عداد منكم دوك صحاب بوفوار هبطوا هبطة شيطانية لأن سيد ربي مكيحملش الأنانية حبسوا السماسرية ديالكم حبسوا مع السماسرية راه نهار اللي غيطيحوا غطيحوا معاهم ما عندكم ما ديروا ايوا وعلاش كاين مكرف في المغرب قد الشوها مغربية وعالمية علاش حنا ما كناش كنحملوا الشوها ولا شي حاجه توسخ لينا وجهنا هكا تربينا مع سيادنا وانتوما ولات حتى لابو ما كتخلعكمش دوك اللي باغيين ياكلوا الفلوس ولكن دوك الفلوس ديال لابو عرفتيهم دوك لي كوشون ما عييتوش ما نرش لكم الكلب ديك لابو شي نهار elle va sortir par vos deux groins votre groin de cochon تخرج ديك لابو كلكم كلها وتجي طلص لكم وجهكم اللي دار شي حاجة مع الله وضد الله يخصو العقوبة وما يبانش ليه حيت فلت من العقوبة يقدر يفلت من العقوبة حتى 10 سنين حتى 20 عام حتى 30 عام حتى 40 عام حتى 50 عام ويجي الحق فوق الباطل ايوا زعما vous êtes idiot vous jouez avec quelque chose qui a la possibilité de vous envoyer en enfer علاش على الدار والفيلا اش من دار واش من فيلا اللي تستاهل نعس فايق خايف من نهار اللي هذاك النهار اللي غيبان الحق ونكون جالس فين ما كنت جالس ويجي ويهزوني هكا ويقولوا لي يلاه جاوب على هادشي دوك اللي كيبغيو يموتوا على البلاد هما اللي غيقابلوكم حيت اوغوزمون كاينين اللي كيموتوا على البلاد هما اللي مصوبين القضيه ايوا ديك الساعه شكون غيفك لكم ولادكم عائلتكم عيالاتكم راح انا فاضلي درت واحد السكتش على مرت موظف هذيك الفيلا باش تخلى هذيك الفيلا غتكون عامره مده ولكن من بعد غتخلى حيت اللي فيها ماشي الحلال ما غاديش نعلمها لكم ولكن يمكن غنقررها لكم دابا كديروا داك الفساد في البلاد على ولادكم على عيالاتكم على عائلتكم انا نسكن في براكه دابا حتى شي واحد ما يجي يفرع عليا راسي يقول لي درتي وفعلتي تبعت الكلام ديال با كان يقول لي لا فورتون سي رابيد لا ريبوتاسيون سي تري لو mais la réputation c'est mieux que la fortune. Alors si j'ai pu toucher quelques avocats qui démarrent dans la profession, qui ont envie de venir au Maroc pour
اونوغي سيت بروفيسيون. هادوك السماسريه اللي كتمشيو عند العائلات اللي ما عندهمش الفلوس مساكن كيمشيو يسلفوا باش يعطيو ليكم ديك لونفلوب، ما كتحشموش. كتشوفوهم كيبيعوا حوايجهم باش يجيو يعطيو ليكم الجوا اللي فيها الرشوه. فلوس الفقراء بغيتو تربحو بيهم. ما يمكنش، ما قالتاش التراث وما قالش القرآن، ما تحلوش. لامبونيتي ما كايناش. الا فلتو منها هنا ما تفلتوش منها لهيه. راه اللي كيمشي ديريكت لكان عيدا اللي كنسميوه حنا الجنه، راه الليله اللي تيموت في الصباح كتحلمي به في الليل، حيت وصل الجنه بعدا كيعطيه خبارو من الجنه. ما هادوك اللي كيطلعوا لجهنم وكيبقاو يقطعوا فيهم فحال يقطعوا في الناس في هاد الارض. لمن غتعيطوا لهداك اللي حكم عليكم؟ ايوا j'espère avoir convaincu ceux qui sont au début du scénario de l'homme rompu de Tahar Ben Shlomo. Ceux qui sont au début du scénario, allez acheter le livre et comprenez pourquoi je vous dis ça. راه كنبغيكم وخدمت بزاف وعدد منكم، ولكن عدد منكم ودابا اللي كيعاود ليا قصه كيبدا بكم. القصه كتبدا بكم. خديت محامي تفلى عليا، خديت محامي تاني تفلى عليا، خديت محامي تالت تفلى عليا. نتوما فين غاديين؟ واش باغي تلعبوا الكابون في البلاد ويبان لكم vous allez continuer comme ça longtemps؟ mais vous rêvez. ها لي سبولياسيون في يديكم. نفرضهم غير الا دخل فيهم سيدي ربي راه يفردعكم. Disons les spoliations, vous maîtrisez bien la toile d'araignée, elle est tissée. Bien tissée. ولكن باش توليو طيحوا البواطل حيت نتوما محامون طيحوا الباطل هكا. Vous n'avez pas d'éthique. Avec un faux. Des fois vous le faites avec un vrai, des fois vous le faites avec des faux. Vous savez que les faux qui sont à la base de tout le faux dans lequel nous vivons. وهذوك les employés ديال المقاطعة ما تجيكمش une arthrose ولا une tendinite في دوك الرجلين اللي كيديوكم مع لي روجيس كتسارعو، ما تجيكمش une tendinite زعما. كديروش ان رابور انتر حاجه اللي كتهبط عليكم كتقول ما عرفتوني اش داير وكتسارى برجليك مع الريجيسترات في الليالي. انا عارفه السميات شي سميات ولكن ما عمرني ما غنقولهم. غير كنقول لكم باش الشعب المغربي كله راه عايق بقوالبكم. هادشي اللي عندي ما نقول لكم. سلام.